الفرصه باش نكرر عاوتاني هذا الكلام. راه ماشي اي واحد يعني كتب فيسبوك يعني راه ناشط فيسبوكي، راه ناشط اعلامي. للاسف الشديد ولا من هذا يعني كيتحشر معنا حنا كنشطاء شباب ديال الفيسبوك. راه اللي كيكتب وكيقتل وكيجبد الاعراض ديال عباد الله راه ماشي ناشط فيسبوك يا عباد الله، هذاك راه لا يحسب علينا. البارح واحد هذا بيكون ديال العداله السنيه بعض النشطاء مش بعض النشطاء في فيسبوك ما فهمتش علاش كيحشروا الناس معانا حنايا. هذاك الشباب براء من دوك الناس. مرة أخرى يبغى يقول يعني من يحاولون أن يحشروا أنفسهم مع شباب الفيسبوك. هذا من جهة أخرى صراحة هذا التظاهرات المنطقة الدولي الأقل التحدي اللي داز الكوميتات يعني كان على الجيل ديالي. أنا ما عمري حضرت الحالة هذا الشو يعني أول مرة يعني كشاب يعني ديال الكوميتات ما كناش كنشوفوا هذا الشيء. أول مرة كنشوفه رغم نقائص ولا ما يروج، ولكن على الأقل على العموم راه مزيان. يعني باش تسمع ذاك العادات ديال الناس راه ماشي سهل. انا كنعتبر ان هذه الملتقطات كما قالوا الاخوان انه غادي تتعاود هذه الملتقطات يعني باحترافيه اكبر. انا كنعتقد بانه هذا بروفا، هذا عرض ما قبل الاول، وكنتمنوا ان العرض الثاني يعني يكون بالقواعد ديالو، يكون شي حاجه ديال سهله كما كنقولها. من جهة أخرى ربما المنظمة ربما هذا وجهة نظري أغفلت الجانب الإعلامي. يعني لا أحد يدفع عليه الدور ديال الإعلام في تنوير الرأي العام المحلي والوطني بصفة عامة. وصراحة المواقع ديال التواصل الاجتماعي والمواقع الإلكترونية يعني الدور ديالها راه جد مؤثر على الساحة المحلية والإقليمية. حاجة أخرى بغيت نقول يعني أنه البطل العالمي دريس بلاط صراحة يعني قبل ما نريح معاه فكر شي حوايج يعني ماشي كنتجمعوا اللي ملي ريحت معاه صراحة عرفت بأنه إنسان طيب، إنسان خلوق. يعني راه هضرنا وياه في العالم الافتراضي صراحة الله يعمر هذا. وكان وثمن ما قاله الأستاذ موسى جبرائيل يعني القيمة ديال دريس بلاط صراحة قيمة ديالو كبيرة، وما استطعناش هنا بنات الكوميتات أننا نوفيو ذاك الحجم ديالو. كنتمنى لو أنه واحد ولا جوج أمثال دريس بلاط يكونوا في بنات الكوميتات. صراحة شوف الإنسان رغم ما يوقع للأسف الشديد في بنات الكوميتات ما كاينش شي حاجة مثل الرحمة ما بين الجسم الصحفي وما بين الجمعيات. للأسف الشديد الشيء كان فلاقة في المدينة الكوميتات، وهذه المدينة مع عمرها غادي تخدم إذا بغينا بحال هكا شي كيضرب شي. رغم أن المنظمة والجمعية يعني أغفلت كما قلنا الجانب الإعلامي في الأول، وما حاولتش أنها تربط الاتصال بمجموعة ديال الفعاليات هذا الإعلامية بفعل الإكراهات ديالها وإلى غير ذلك. ولكن كصحافة محلية دوك الناس دوك المراسلين كاع اليوم يحضروا باش يحضروا التظاهرة، لأن التظاهرات ماشي سهلة. يعني باش يحضر لك بطل عالمي سميتو دريس بلاط يعني جميع المنابر الإعلامية والوطنية والدولية هضرات عليه وداز مع روبورتاجات والسيرة الذاتية ديالو إلى غير ذلك، وما تجيش أنت كمراسل شنو الصور ديالك. واختم بالقول ان الشرف لي شرف كبير بانني نحضر ونتواجد معكم في الندوه هذه، وشرف كبير ان تعرفت على السيد دريس بلاط. وشكرا.